ربنا ما قالك توكل، ما في اسمه ان شاء الله اوكي. بتمنى كل واحد فيكم ياخذ قرار انه يدير باله على صحته، لانه بدون هذه الاداة الجسم لن تصل الى مكان. جسمك هو السفينة في هذا البحر، فانت عم بتدخن، عم بتخزق السفينة شوي شوي، خزوق صغيرة كل يوم ما بتبين، ولكن ايفنشلي البوت حيغرق. انت هلا اللي بتعمله اليوم بحياتك وقراراتك اليومية اللي انت مسؤول عنها، شو عم بتدخل جسمك كل يوم، شو عم تتنفس كل يوم، شو عم تشرب كل يوم، يمكن ما يبين هلا، بس هي خزوق صغيرة جوا السفينة تاعتك اللي هي اصلا في المي. انت بدأت رحلة الحياة فهي في المي، فاكيد بتدخل شوي مي، بس انت ما بتشوفه هلا، حتشوفه بعدين. بترجاكم تاخذوا هاي الأداة وهاي الأمانة اللي الله أعطاكم إياها، ديروا بالكم عليها، لأنه بدونها ما حتوصلوا لأي مكان. العقول العظيمة تتكلم بالأفكار، العقول العادية تتكلم بالأحداث، العقول الصغيرة تتكلم بالبشر، فلان وفلان وفلان وفلان. شباب فوق، هذا لازم يكون فوق. كيف بده يكون فوق؟ مين محيطك؟ مع مين قاعد؟ شو بتعمل؟ لاقي الناس الكبيرة اقعد معها، غير محيطك. هاي أداة كتير مهمة في حياتنا، كتير مهمة. انت بتجيب علم وبتسمع خبرة، لأنه العلم لحاله is nothing. العلم لحاله هي أدوات الكونستراكشن، أدوات البناء حاططها وراك، ولكن في حدا خبرة بيجي بيقول لك أنا من خبرتي كذا. الخبرة أهم بكتير من إنه يكون عندك معلومات على الرف. اقعد مع هاي الناس، اسمع منها، خصوصا أهلك، قرايبك، الناس اللي وصلت. اسمع من اللي فشلوا أكتر من اللي نجحوا عشان تعرف ليش فشل. الأفكار شباب اللي موجودة عندنا، في أداة قوية جدا عندنا إحنا البشر اسمها التركيز. على شو بتركز في حياتك؟ تركيزك وين بيروح بيأثر دايركت على حالتك النفسية. اللي بيركز إنه الحياة معركة، الحياة معركة، الحياة الناس بدها تنهش مني، كيف بدها تكون حياتك؟ الحياة تحدي جميل، بدي أتطور. في فرق ولا لا شباب؟ طريقة تركيزك على حياتك ومدخلات حياتك كتير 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 مهم. احنا وين عم بروح تركيزنا؟ فلان أطول مني، أحسن مني، فلان عنده السيارة أنا ما عندي. شوف هالشغلات اللي مضيعين فيها حياتنا كلها رايحة. هذا الليزر اللي عندك إياه هون وين عم بتوجهه كل يوم؟ الإشي الوحيد اللي كلياتنا بدنا إياه، كلياتنا بدنا إياه، happiness، سعادة. simply smile. how hard is it to smile؟ شو حيضرك لو ابتسمت؟ لا أنا عندي مسؤوليات، أنت ما بتعرف أنا شو عندي، أنا مرتي أولادي. الرسول عليه الصلاة والسلام كان على ظهره الأمة كلها وكان يبتسم. فما تقول لي عندك مسؤوليات أكثر منه. أنا ما بتبعهم، أنا بتبع الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام اللي قال إنك تبتسم بوجه أخوك صدقة. أول ما تضحك في نيورو ترانسميترز بعقلك بيفرزوا كيميكال اسمه اندورفين. الاندورفين بينزل مستوى الكورتيزول اللي هو الستريس هرمون تاعك، هيك بنزل. فهذا سيكرت لقلوب الناس، بس ابتسم. If you don't grow you die. ما في حل في النص شباب، ما في إشي في الكرة الأرضية بيمشي خط مستقيم، ما في. السيارة بتشتريها من الوكالة، أول ما تشغلها نزل حقها. أنت جسمك بيكبر بعدين بيبدأ يصغر، either you grow or you die. ما في مرحلة بحياتك جسمك ستريت. الوردة يا بتطلع يا بتموت. ما في إشي، البناء لما ينبنى بدأ يتهالك. ما في إشي بدوم شباب، either you grow or you're dying. وهذا قرارك انت. do you want to grow or you want to die؟ ما في شيء اسمه انا stable. لا، انت مش stable، انت يا عم تنزل يا عم تطلع. ما في شيء stable، لانك لو انت ما عم بتطور نفسك، الحياة حواليك عم تتطور، واصحابك واهلك عم بيتطوروا، وانت نفس ما انت it means انت عم تنزل. كل شيء متغير، هوا ما في هوا، عمر، ناس بتروح ناس بتيجي، الا في ناس متمسحة ما بدها تتغير. ما انا هيك. لا يا اخي انت مش هيك. مين قال لك انت هيك؟ انت مش هيك، انت بتقول لحالك انت هيك. افكارك اللي فشلتك، انت مش فاشل. ما حيصير تغيير بحياتك لا بشغف ولا بحماس ولا بصحاب ولا بفلوس ولا بمصاري ولا بدعاء ولا بإشي إذا ما بتعقلها وبتتوكل. ربنا ما قالك توكل، اعقلها، اسعى، اعمل، بعدين ادعي، بعدين توكل. ما في اسمه إن شاء الله أوكي. إن شاء الله أكيد بعد ما تعقلها وتتوكل. وهذا إنك تعقلها وتتوكل يعني إنك تخطط.
وتدرس وتشتغل وتحط خطة عملية لتوصل لها. بس أهم إشي شباب الإند تاعك يكون واضح. الإند يكون واضح، هذا أهم شيء شباب. إذا الإند مش واضح حتتعب. مين عنده حلم شباب؟